ها انتم كلشي على عينكم. شوف انا غادي نفتح، كنطلع، ملي كنعمل المفتاح ديالي هنا، ها والو. شفتوا؟ ها هو كلشي حدا عينكم. شفتوا؟ يعني كنعيا باش ندور المفتاح ديالي، والو. والا دورت بالجهد، يعني الا عملت معاه القوه، غادي يتهرس. حلفت لي مع هذا الاخوان. غنعطيكم غير مثال. دابا نفتح الطوموبيل ديالي نطلع، ياك؟ كتطلع الطوموبيل، كتجي كتفتح. انا حشيت المفتاح، ملي غنبغي ندور ما كيبغيش يدور المفتاح كاع في مره. ها شوف، واخا مزيان. جيتي انت للطوموبيل ديالك وقع لك نفس الشكل، اذا كيكون عندك واحد الحل، هي كتبقى دور دور معاه، ولا دورتي بالجهد مشى المفتاح، ولا مشى لك هذا الساروت هذا تهرس لداخل. راه خصك على الاقل واحد اقل حاجه خصك واحد 1500 درهم ولا 2000 درهم، ولا مشيتي la maison راه تخسر عليها حتى واحد 3500 درهم هذا المفتاح اللي كتشوف هنايا. وغادي يجي، اولا الا بدلتيه عادي راه غادي يجيك واحد ديال الشينوا، يعني تقدر ما يفتح ما يشد، وبزاف د المشاكل اللي غادي تلقاهم على غلط بسيط. واخا، ما علينا، نكملوا. قلنا جينا للطوموبيل، انا غادي ن partager معكم الحل باش تفاداو هذا ال bloc هذا. قبل ما نكمل بغيت ال max ديال les likes باش توصل الفيديو، يوصل بزاف ديال الناس، باش بزاف ديال الناس يستافدوا، خصوصا اللي عاد مبتدئين واللي عاد بداو يعني في السوقان، اللي عاد شراو طوموبيلات، كاملين كيكونوا محتاجين هذا الشيء هذا. اذا نكملوا. اول حاجه، جيتي للطوموبيل ديالك لقيتي هذا المشكل، شوفني مزيان، غنشبر هذا الضمان وغادي ندورو، ياك؟ انا دابا اليد وحده شابره الكاميرا ووحده في الضمان. اذا غادي ندور ون caler برجلي، انا نخليه داير وصافي. شفتوه ما رجعش. ملي غنجي لهذا غيدور لي الساروت دابا بحال الحلوى. ها هو دار مزيان. واخا، ها انا دابا غن démarrer. الا لاحظتوا شو الضمان كيفاش كنعوج. ها انا غادي نوقف نعوطو. اذا دابا ها حنا فتحناه. اذا قلنا الا بغينا نحيدوا له ال bloc كندورو شوية عاد ندورو مفتاح مزيان. خصنا نعرفوا علاش هاد الضمان هذا كيتبلوكا وعلاش من الاحسن تبلوكيوه راسكم. السبب الاولي علاش كيتبلوكا وعلاش من الاحسن تبلوكيوه راسكم. واخا، نبداو بعلاش كيتبلوكا هاد الساروت هاد الضمان هذا. الا كنتي مزروب، بزاف الناس شنو كيعملوا؟ كتلقاه يلاه كيدور الروايد ديالو في مثلا غير كيوقف ويجبد الساروت، الضمان كيتبلوكا. شتيه؟ انا نعاودها لكم، بلاتي. نفتح نفس الطريقه، ندور شوية وغادي نجبد. ها ندور شوية وغادي نجبد. ها هو تندور شويه، دورت الساروت مزيان، غن démarrer. نعاود لكم الطريقه، انا غادي نعاودها. شوف معايا هنا الضمان، انا مع الزربه غير كنجي مزروب كنعمل هيدا، يعني شوف غير قبل ما نوقف الروايد ديالي كنجبد، هاد الضمان تبلوكا. صافي الاخوان. واخا، اذا هذا هو السبب علاش كيتبلوكا. ملي كنحيد الساروت غير كنطفي ونجبد بالزربه، الضمان ما كيجي فين يرجع، كيلقى الساروت تحيد، كيتشد مزيان. اذا غادي دابا ندوزو علاش من الاحسن نبلوكيوه، علاش من الاحسن نبلوكيوه. واخا مزيان، نكملوا. راه نفتحو، ن démarrer، نعاود الروايد ديالي هايدا. انت هاد الضمان هذا الاخوان ملي غادي تبلوكيه، غادي تبلوكيه كما كنقولوا غادي، الله يحفظ الله يحفظ، لا قدر الله شي واحد بغى يعني كتعرفوا الانسان ما كايناش الثقه، شي واحد فتح الطوموبيل كاع، ياك؟ وجا لهاد الضمان هذا، هاد الضمان هذا ملي غيكون bloqué غيصعب عليه بزاف د الحاجات، عكس ما انه غادي غير يطلع ويجي لهاد الكاخه هادي يهرس كذا كذا، غادي يصعب عليه شوية القضيه. حنا كنقولوا راه الا تفتحت الباب مشى كلشي، ولكن هاد القضية غادي تصعب عليه. فهمتوا اللي بغيت نقصد لكم؟ يعني ملي غادي يطلع هو يبغي هاد الطوموبيل هادي مثلا يسرقها ولا كذا ولا كذا، على الاقل ديك الضمان غادي يكون مشدود، يعني غادي يعطلو ولا غادي على الاقل كتكون عندك واحد الوسيله. واخا، نكملوا. اذا الطريقة الصحيحة باش نبلوكيو الضمان ديالنا شنو هي؟ هي ملي غادي نسكت، شوف انا غنسكت، نحيد المفتاح ديالي، هاد الضمان دابا باقي مزيان بحق. شوف شنو غنعمل، صلاة على النبي. فهمتوا الاخوان؟ ها انا غادي نفتحو عاود، بلاتي، باش نفتح خصني نميل شوية ونشبرو تما عاد ندور. ها نميل ونشبرو عاد ندور. ها هو دار، تفتح لي الضمان. صافي الاخوان، عقلوا عليها مزيان. هاد المعلومة هادي غادي تنفعكم بزاف وغادي تفيدكم بزاف، حيت بزاف ديال الناس كيجيو كيلقاو الضمان هيداك مسوقر، شنو كيعمل؟ كيبقى يعنتت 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 حتى كيهرس المفتاح. عرفت شنو؟ حتى كيهرس المفتاح، ومفتاح هذا الا مشى لك الاخوان راه ساوي زبالة ديال الفلوس. هذه من جهه. وحاجه واحدة اخرى الاخوان اللي غنزيد ناكد لكم عليها، هي ماشي كنقولوا زعما راه هذا sécurité. هذا ال bloc هذا اللي كتبلوكيو الضمان راه sécurité، ولكن من الاحسن انسان وقف، الا وقفتي بالطوموبيل ديالك ياك ما تشبرش، غير تسكت تجبد الساروت بالزربه. واش فهمتوا الاخوان؟ بلاتي نعدلوا السمطه ديالنا. هكذا ما تشبرش وتجبد الساروت بالزربه، راه غير كتهلك الطوموبيل ديالك. سكت بالعقل، سكت الطوموبيل ديالك بالعقل ياك. هذه اول حاجه. وثاني حاجة هي انه ملي تنزل كاع في مرة بغيت تنزل، ما غتخسر والو الا دورتي ديك الضمان واحد شوية ياك، دور الضمان واحد شوية وهالامور عندك مزيانه. صافي الاخوان، عقلوا على هذا الشيء مزيان اللي قلت لكم، بارطاجيوه مع الناس، خصوصا اللي عاد بداو في السوقان. يعني الناس اللي عاد بدات، راه بزاف الناس محتاجين، راه بزاف ديال الناس محتاجين هاد المعلومات هادو. والله يسهل على اي واحد كما كنقولوا.